الله اكبر، الله اكبر. لواء العز التابع ل 9 يقوم بتحرير سرية منزلية تابع اللواء 90 في معركة فرمغيرات صبحا. الله اكبر. اللهم ايدنا بجنود من عندك يا الله. اللهم انصر المجاهدين يا الله، اللهم انصر المجاهدين. اقلع سلم مسقر ودخل. بعيدة بإذن الله. بردا وسلام. شباب وطوا يا شباب، اسماعيل. شباب يا زلمة الدشم كلها يجي كلها شيء. ابو شوي شوي يعني مش. يلا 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 اخوي. روب عصابات الاسد، الله اكبر. شباب سري خاصة نقعد نراقب هون. ذلك فضل الله. ما بتعرف بركي طالع شيء بالحرام بعصر. هاي السرية الحمد لله رب العالمين صارت بأيدي المجاهدين، الحمد لله، هذا فضل الله. هذه السرية، سرية مجدولية. هاي بإذن الله مثل الكلاب. ايه روح شبابنا على المشفى جوا، راح اضرب عليهم. نعم في شباب ورا غرفة هاي الحجر. ايه هدول هدول شبابنا هدول. ها ايه بعرف بعرف. ايه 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 خلص كل شيء السرية صار لنا. خلص اضرب. نعم نعم اخوي، ثواني اشوف لك اياه. بعد اخوي، بعد شوي، بعد شوي. لك هاي الشباب وين جاي؟ هاي الزلم وين جاي؟ ارجعوا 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 ارجع ارجع ارجع. مين انت؟ عدنان لا تروح، عدنان عدنان لك معي طريق، ارجع لا تروح لا تروح. يا شباب عدنان وين جاي وين جاي؟ يا اخي تعالوا معي، تعال حد.